تقادم شهادة البكالوريا للنواب المحترمين حليمة عسلي، زهرة الشقاف، فاطمة مستغفر، أمينة الإدريسي إسماعيلي، عمرو أوجيل، حليم فؤاد، بن ناصر أزقاغ، محمد قبطي، وأحليس الحسين من فريق اتحاد الحركات الشعبية. السيدة النائبة المحترمة، لكم الكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدة الرئيسة، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمون، إذا كان من السهل انتقاء الطلبة لولوج المؤسسات الجامعية يتم بالاعتماد على المعدلات المحصل عليها، فإننا وللأسف نلاحظ ظاهرة سلبية يعيشها التعليم العالي بمختلف شعابه، وتتجلى هذه الظاهرة في تقييد الولوج إلى الجامعات بحداثة الحصول على شهادة البكالوريا. فهل يعقل السيد الوزير أن يحرم حامل شهادة البكالوريا المتقادمة من حقه في اكتساب العلم بمؤسسات التعليم العالي؟ وهل من مبرر لإلزام هؤلاء الطلبة المتعطشين للعمل بإعادة امتحان البكالوريا بما في ذلك من تضييع للجهد والأموال العمومية؟ وهل يعقل كذلك السيد الوزير أن يضطر الطلبة إلى رمي شهادات البكالوريا المتقادمة في سلة المهملات؟ وإسناداً إلى كل هذه الاعتبارات، نتوجه إليكم سيادة الوزير بالسؤال عن التدابير التي تعتزمون اتخاذها لرفع الحيف عن الطلبة حامل شهادة البكالوريا المتقادمة ولتيسير ولوجهم للتخصصات التي تلائم توجهاتهم وطموحاتهم. وشكراً السيد الوزير. شكراً سيدة النائبة. السيد الوزير. السيدة النائبة المحترمة، سيدة النائبات، أيها السادة النواب المحترمون، حول سؤال السيدة النائبة المحترمة حول الإجراءات التي تنوي الوزارة اتخاذها لمعالجة هذه المشكلة. هذه الإجراءات كلها متواجدة في الإصلاح الجامعي، لأن هذا الإصلاح الجديد بفضل نظام الفصول والمسالك والوحدات والجسور بين المسالك وبين المؤسسات، فإنه يتيح للطالب إمكانية التوجيه وإعادة التوجيه بشكل تدريجي كلما دعت الضرورة إلى ذلك، وهي اختيار مساره الدراسي الملائم لميولاته وكفاءاته وتأهيله لمتابعة دراسته الجامعية بأكبر قدر ممكن من حظوظ النجاح. يسمح بالعودة إلى الجامعة لكل المواطنين شريطة إثبات بطبيعة الحال كفايات محددة بدقة ومقومة بشكل جيد بعد متابعة وحدات تدارك المستوى الممنوحة من لدن الجامعات أو المؤسسات المرتبطة بها، وفي إطار الرفع من جودة التعليم وتحسين مردوديته ولتيسير عملية النهل من معين العلم والمعرفة. تفتح الجامعة المجال أمام المواطنين لاستكمال تكوينهم الجامعي بفضل التكوين المستمر وإحداث شهادات خاصة بالجامعة في مجال التكوين الأساسي والتكوين المستمر. وشكرا. شكرا سيد الوزير. هل من تعقيب؟ السيدة النائبة المحترمة. السيدة الرئيسة، السادة والسيدات النائبات المحترمات، كيظهر لي من خلال الجواب الذي تلقيناه من السيد الوزير أنه لا يجيب بتاتا عن تساؤلنا الذي طرحناه. احنا كمجتمع إسلامي من نهار اللي حلينا عينينا ومشينا للمدرسة كنسمعوا على أنه خذي العلم من المهد إلى اللحد، وقد تعيقنا عوائق وتعيق أبناءنا عوائق ما كتخليهمش يكملوا الدراسة ديالهم، ولكن كيمكن تفتح لهم الفرصة مرة أخرى على أنهم يدخلوا للجامعة ولا أنهم يولجوا أعمال أخرى، ولكن تيصطدموا ملي تيوجدوا على أن هذه الجامعات تلزمهم بالإدلاء بشهادة البكالوريا ديال هذيك السنة. أنا اللي كنسائلكم السيد الوزير، هل من المنطقي والمعقول أننا نفرقوا ما بين الشهادات الصادرة عن نفس البلد؟ البكالوريا ديال 72 هي البكالوريا ديال 82 هي البكالوريا ديال 92 هي ديال 2002، لأنها واحد المستوى تعليمي معين يمنح الطالب الولوج إلى الجامعات. وهاد المسائل هذه كيظهر لي ما عندهاش حتى سند قانوني بالمفهوم القانوني الحقيقي،
لان خصها قاعده قانونيه اللي كتنظمها وتنشر وتعرض على البرلمان ويصادق عليها وتنشر في الجريده الرسميه ويعرفوها المواطنين كاملين. ولهذا في الاطار ديال الاصلاح اللي ذكرته لنا الان كنتمناو على انكم تصلحوا هذه الوضعيه. راه الناس كلهم ما عندهمش الامكانيات باش من بعد البكالوريا يمشيو للجامعات، وحتى الا بغاو يمشيو للجامعه راه تيخصنا حنا اول شعوب اللي هي الشعوب العربيه الاسلاميه التي تنادي بالعلم واللي عندنا ايه اسمها اقرا. تيخصنا حنا الاولين نكونوا كناديو باننا من بعد البكالوريا سواء انتهت او لم تنتهي انها اولادنا يكملوا الدراسه ديالهم. وشكرا. شكرا سيدة النائبة المحترمة. بعد التواني السيد الوزير في دار التعقيب. الهدوء لو سمحتم سادة النواب. إذا سمحت السيدة النائبة المحترمة السادة النواب المحترمون، فإن الجواب كان في الصميم، لأن في السؤال اللي طرح المشكل ديال التوجيه. وهنا لما قلت بأن الإصلاح جاء بفضل بنظام الفصول والمسالك والوحدات والجسور، بأن الطالب يمكن له يخرج ويمكن له يعاود يرجع، فهذا يمكن له يصح كذلك التوجيه. ما بالنسبة لشهادة البكالوريا فهي عندها قيمة، وقيمة لتجي القيمة ديالها من السيادة كذلك الوطنية. ثانيا بأن في الإصلاح كذلك جاء المفهوم ديال الجامعة مدى الحياة، ولكن المشكل اللي مطروح وضروري أننا نطرحه كاملين وهو اللي يتعلق بالطاقة الاستيعابية. هذا هو المشكل اللي مطروح ربما لبعض الجامعات اللي تيخلي أنه تطرح بعض المشاكل بخصوص التسجيل. وشكرا. شكرا سيد الوزير.